السلام عليكم. اللي ما يعرف انا غيرت اسم قناتي من البغدادي الى المعماري بعد مرور 3 سنوات. مرات من كان يطلع اسم البغدادي بالطيارة، الأكثرية تقوم تسب وتشتم، ليش؟ ما أعرف شنو السبب. فأنا من بحثت وشفت إنه البغدادي يطلق على رئيس إرهابي لداعش. فأنا ما كانت نيتي هيك، إنه كنت أعرف إنه البغدادي، لأن أنا من بغداد فسميته البغدادي، كنت أحب هذا الاسم كلش هواية. حتى اتلافى هذا الشيء واتلافى هاي الامور، اني غيرت اسمه من البغدادي الى المعماري. وحتى من تكتب اسمه ببحث اليوتيوب، تكتب البغدادي ما اطلع لك اني، بس من تكتب المعماري ايكي اطلع لك اني اول واحد. بس والله مو تتيهوني حبايب قلبي، وانا قاعد امنتج بهذا المقطع دخلنا 4200 مشترك، الف الحمد لله والشكر. حبايب قلبي اشتركوا بالقناه وسووا لايك، خلينا ندخل 10,000 مشترك قبل نهايه السنه.